السلام عليكم بنات، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير وصحة وعافية. رجعت لكم فيديو جديد، اتمنى يعجبكم. اليوم بنات طبعا اجونا خطار، كل الهلا بالخطار اللي هو اخوي وامي وجا حماي همين بوقتها يمنا. كان هنا بنات مثل ما تشوفون سويت التمن بزل، وهم جابونا وياهم باجة لان ابوي هو اللي يبيع الباجة، وشلون كان طعمه كلش كلش طيب. وهنا بنات همينة زوجي جاب لنا سمكات، اكيد اكيد لازم، كان بوقتها جمعة ولازم الغدا سمك، فضمينا الباجة وتغدينا سمك شوي. وهنا بنات هسه راح اسوي وياكم التمن الاحمر على طريقتي. هنا بنات مثل ما شفتوا سويت التمن بزل، هسه راح احط الزيت وراح احط البصل، بصل مثروم وفلفل اخضر مثروم همينة. طبعا بنات هاي الطريقة كلش كلش طيبة، انا هاي الطريقة اعتمدت عليها على طريقة اختي. هنا بنات همينة حطيت الطماطة، بعد يعني كل ما يحمس شي احط شي ثاني وراه. وهنا بعدين اخر شي حطيت المعجون. بعد ما حطيت المعجون حمسته كم حمسة على مود تطلع الزفرة مالته، حطيت التمن البازلته اليم الابيض، وظليت اقلب بيه بنات بهاي الطريقة مثل ما تشوفون. بس بنات طعمه كان كلش كلش طيب، ان شاء الله تجربونه، اذا جربتوه اكتبوا لي بالتعليقات. واتمنى من عندكم العفو، ما تبخلون علي بال like والاشتراك همينه، تعليق حلو من يديكم الحلوة. وهنا بنات مثل ما تشوفون الخضرة سويتها وياكم، واكيد طرشي لازم. وهنا السمكات همينه يعني منه ما حشيتهن، بس بنات شنو دقيت ثوم وبصل وبهارات ومعجون، يعني حشو بسيط. كل مرة أنا أسوي حمس، بس هالمرة ما حبيت أسوي حمس. إن شاء الله عجبكم هذا الفيديو وهذا غدانا، وسهمكم ألف ألف عافية. bye bye بنات.